Salut, comment ça, comme ça va? لاباس بيان واش تقولوا على هاد دو نوفو بوني تا خالتي تماني مشيتو في البالا ولينا كاع حنا لي زالجيريان ولا نروحو البالا انا بكري زي القديمة غير باب عزون وي ماما بالقماش كانوا يخيطولي دوكا ولا نروحو البالا مام دي فوا نسرق ماشي نسرق باغ اكزومبل يقولك 63,000 3 جبات باغ اكزومبل ولا باغ اكزومبل يقولك كيما هاد القرنونة اللي لابسة القرنونة الذهبية هادية لقيتها ب60,000 سرقتها بصح يعتبر شغل شعري شتو وينو شعري ها بيانتو ديال البالميي شحال نقولكم لا نحكم بزاف و je voulais vous dire خالتي تماني ماشي غير تقولوا زعما حاجة وتحب تمسخر وكاع لا انا قجيمية حدايدي حنونية ونية ودعوية يلحقوا ان شاء الله ربي يعطيكم الصحة ماشي كيما هذيك جارتي يا يما عندي واحد الجارة لازم نهضر لكم عليها هذه تخو غاف انا دي فوا هكداك شو نكون قاعده مع روحي نقول سي با بوسيبل عايشه مع الشيخه جامي ولدت دونك شغل لي فريستري شغل كي تشوف بناتي يجو عندي 11 طفله و 17 garçon الحمد لله ربي رزقني وانا على ليبوك ما كانش دي في جي راني شتومي مانيفيستيو عندهم الحق لي فام وعلاش l'interruption volontaire de la grossesse. Je trouve que c'est important quand on n'est pas prêt. On n'est pas prêt, c'est pas possible. Là, j'ai jamais fait ça. ولكن il faut comprendre. باش تقولوا بلي خالتي تماني شغل كيما سيمون فاي شغل pour la défense des droits de la femme. وكنت تشوفوا كي كنت في القرة مجاهدة ولا غير مخكم يحبس. الرجال كانوا يقادروني لي سولدا وغاردافو باسكو كولونيل عليه كولونيل حميدة نون دو غير كانوا يتحولي كاع باش نقول لكم سي سوا غير غاردي المورال ولا هذيك ما فوازين ما قلت لكم جي ديكوفير انا دوكا راني ساكنه على لو بالي تاع التروازيام نقول لكم شوين عندي 1000 متر كاري هابيتابل باش اخرتي صافي 1000 دايما عندكم 345 حتى نشوف راجلها دو طون طون يخرج يروح يشري الجورنال باش نكون عاج ولا هكداك جيم بيان ريستي في البالي هكداك سورتو زلايج تو سا لو ماربر اي تو بون حتى نشوف البلومبيي يطبطب في دارها المراه عندها وقيلا 80 سنة هو باين واحد الكافي تاع 30 هكدايا حتى خرجتلو كنت بادر الخمار بوني دانسون قلت نعم خويا قال لي ماشي عندك قلت بصح هاد المراه هادي يا سافا با قرعش في دارها ما عنديش بروبليم دو بلومبري راجلها ما كانش وعاود وليو من بعد قال لي جي جري مورايا قال لي غير دوك نخبطك في الحيط واش قال لي يا اخي عجوزنا من نفخه ولا ما على باليش سبني تفصل وكلت عليه ربي ومن بعد حلت له الباب ومن بعد ما نعرف واش صرا ومن بعد عاود خرج تبعته صورته بالتليفون تاعي ايفون نيميرو 18 مخلط بالجالاكسي نيميرو 74 وديت لي بخاف لا بوليتيك ça s'appelle ça. Eh ben oui, ben finalement, ben maintenant, ben je suis mariée avec le voisin, il a divorcé de la femme qui le trompe avec le plombier. Double zina هادي تعتبر. Et il m'a épousé à moi. كليت لها راسها quoi, فهمتوا؟ Allez, bonne nuit donc, hein.